ملي مرض وداك الشيء ما عرفوه مريض وداك الشيء بغا يتهناو منه في العود ما يمشيو يديو داوي. مرض نفساني. مرض نفساني. ولا كيشطح في القشله، كيشطح في القشله، ولا nerveux. عنده ردة الفعل سريعه، ما فهمتي ما كي. بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم ديالي حمزة جرنيزه من الدار البيضاء. انا كنت gendarme في عام 2012، هي هذيك دوزت stage ديال الجدارميه ديال عامين ديال stage. خدمت في مدينة طنجه، خدمت بخير وعلى خير. مشيت صيفطوني من مدينة تطوان، دوزت فيها شي بحال هكاك شي 5 شهور. هما يصيفطوني لتامسنا على واحد المشكل على la mobile هي هذيك. و من تما كاين دوزت عامين، دوزت mutation سمارة. مشيت لسمارة، كان عندي واحد النهار ديال ال tir في مدينة العيون، مشيت ندوزو هي هذيك. مشيت دوزتو والغد ليه وغادي خارج من حدا من الباب ديال la région، واحد l'adjudant هو يقول لي قال لي دير الصمته ديالك. نهض فيا بواحد الطريقة في شكل بحال احتقرني، كلام قبيح، بدا كيعاير فيا هي هذيك. وانا نرد عليه خو جواب، قلت ليه ماشي سوقك. قال لي كيفاش ماشي سوقي؟ ومشى كيجري جهة الباب ويسد الباب. سد الباب وجا كيجري جهتي، قال ويجي كيجري جهتي، قال لهم هذا ما تخليوش يخرج. وجا كيجري جهتي، بغى بحال بغى يضربني هي هذيك. انايا بقيت واقف وهاز ديك الفال اللي قال لي ديرها، يعني الصمته ديالي اللي قال لي ديرها، هزيتها الفوق كنهد بها عليه باش ما يجيش جهتي يضربني، حيت هو كان جاي بغى يجي، كان بغى يضربني هي هذيك. مي فاكونا الناس صافي، وما يديروا بيا rapport، صيفطوني للحبس. هادشي اللي كاين، 10 شهور عقوبة سجنية. كانت الحياة ديالي بخير، كانت دايرة صريفة في الجيب، كنت هو هذاك. المهم من بعد وليت والو، ربنا خلقت انا شي 3 شهور، شي اش نقول لك، شي 3 سنين دابا وانا خارج من الحبس، ما كاين لا خدمة ما كاين والو، حتى حاجة ما كدور في الجيب. مرضت مريض نفساني، لحد الان باقي كنشرب الدواء. انا عوض ما يعالجوني صيفطوني للحبس، هادشي اللي كاين. واش كان نطلب منهم يشوف، نطلب من الله عز وجل يشوف من حالي، هادشي اللي كاين. لا اله الا الله. هي هذيك المرض ديالي، بديت تنحس ب شي شنقول لك، شي دوامه انا عايش وسط منها وكنبغي نخرج منها وما قادرش، حقاش كنت مريض، ما كنتش عارف راسي راه مريض، ما كنتش كعارف كيفاش كيشوفوني الناس في ديك الحالة.